Assalamu alaikum rahmatullah. Marhaba super global host. Alhin ana shub estorik fuatir soya soya jaka. Haza shub haza barnamaz alhin haza ittesol soya soya jaka. So estorik ana hena awal hena badin ro al fuatir hena. Badin haza iji insha. Click insha. Badin haza iji. أول هنا أنا أكتب هذا عامل. أنا في واحد عامل أنا أكتب أول هذا عامل. أنا بس select هذا और أنت أكتب ما في مشكلة أنت أكتب هذا يجي هنا. أوكي أنا just select هذا. بعدين أنت تبديل هذا كليك هنا. بعدين هذا افتح pop up بعدين هنا أنت أكتب هو جوال رقم هو address كل شيء. هنا في option تاني option في كليك هنا بعدين كليك هنا بعدين كل عامل يجي بعدين كليك واحد باي واحد أنت أكتب هنا هو جوال رقم ممكن هو مبني هو عنوان كل شيء هو أنت أكتب أول كليك هنا بعدين هنا بعدين افتح واحد مثلا هذا افتح هذا بعدين أنت اكتب كله بيانات هو اوكي الحين اعمل هذا خلاص بعدين أنت رو تحت هنا أنت شوف هذا جاتكا انتجريشن خلاص هذا برنامج بعدين أنا إيش أنا أكتب هنا منتزه أنا كليك إضافة بنت هنا بعدين أنا في واحد تفصيل هنا أنا select هذا بعدين أنت اكتب ما في مشكلة اكتب ऐसा كمبيوتر أنت أول اكتب هذا يجي على طول أوكي أنا بس select هذا بعدين هذا يجي أنت change هذا كم صار هذا صار يجي هنا هذا أوكي فأنت ممكن تاني أنت اكتب تاني ما في مشكلة كليك هنا بعدين أنت اكتب هذا خلاص بعدين هذا يجي هذا خلاص أنت في بيانات أنت بنك أنت اكتب هنا كله اكتب هنا بعدين هذا يجي سيم هذا بعدين أنت اشترك أنت كليك معنا أول كليك هيبس بعدين كليك معنا هذا يجي على طول معنا أنا ما في كليك تأكيد أنا بس كليك معنا بعدين هذا يجي على طول شوف هذا هنا في هذا شركة اسم عربيك هذا كل بيانات هذا هنا فيه اوكي الحين أنا رو edit mode بعدين ايش الحين هنا ما في QR code صح QR code يجي وين أنا كليك تأكيد بعدين هذا QR code يجي الحين أنا كليك تأكيد now هنا كليك تأكيد ايش يجي شوف أنا كليك تأكيد هو كلام هذا عامل هو country city state jeep هذا missing هو اوكي أنا الحين نزل هذا اشترك أنت كليك تحرير بعدين كليك هنا هذا يجي pop up بعدين أنا أكتب هو عنوان كله عنوان أنت اكتب هنا